أهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة عندنا موضوع مختلف شوية ومثير جدا للاهتمام. معانا نص بيفصص وبيشرح اللي بيعتبرها علامات وأعراض للأمراض الروحية. مهمتنا هنا مش إننا نقول الكلام ده صح أو غلط، لا، مهمتنا إننا نفهم المنطق الداخلي للنص ده. هو بيقسم الأعراض دي لثلاث فئات رئيسية، كل واحدة مختلفة تماما عن التانية: السحر والمس والعين والحسد. هنحاول نفكك كل فئة ونشوف إيه البصمة المميزة لكل واحدة فيهم حسب المصدر ده. بالظبط كده. اللي بيخلي الموضوع ده شيق فعلا هو محاولة التصنيف دي. يعني نص مش بيحط كل حاجة في سلة واحدة وخلاص، لأ، ده بيحاول يلاقي نمط معين أو باترن لكل فئة، كأنه بيقول لنا إن كل مشكلة من دول ليها طريقة هجوم مختلفة، وبالتالي بتسيب وراها آثار مختلفة. تحليلنا هيركز على فهم منطق التقسيم ده. حلو هوي. طب يلا نبدأ بأول فئة بيعرضها النص، وهي السحر. قبل ما ندخل في لستة الأعراض، النص بيلمح إن السحر ده فعل مقصود، يعني في حد عمل حاجة بهدف الأذى. والغريب إن الأعراض اللي بيذكرها في الأول جسدية جدا. جسدية بشكل مباشر. بص، التركيز كله في الأول على الجهاز الهضمي والبطن، يعني بيتكلم عن حاجات زي رائحة كريهة بتخرج من المعدة عن طريق الفم، ألم شديد وحركة غريبة في البطن. وغازات مستمرة ورغبة في التقيؤ. ده بيخلي الواحد يفكر في حاجة معينة. اللي هو إيه؟ إن التصور هنا للسحر مش مجرد لعنة مجردة أو طاقة سلبية، لأ، هو بيتعامل معاه كأنه تسمم حرفياً. تسمم؟ كأن في شيء مادي دخل الجسم عن طريق الأكل أو الشرب، ودلوقتي قاعد جوه بيسبب كل المشاكل دي. المنطق ده متماسك جدا مع نفسه، وده ممكن يفسر ليه كتير من العلاجات المقترحة بتدور حوالين فكرة الاستفراغ أو تطهير الجسم. الفكرة هي اللي دخل لازم يخرج. دي نقطة مهمة قوي. يعني الأعراض دي مش عشوائية، دي نتيجة مباشرة لفكرة التسمم دي. والنص بيكمل في نفس الخط ده بأعراض زي عدم الرغبة في الأكل أو إمساك شبه مزمن، كلها بتلف وتدور حوالين البطن. بس بعد كده الموضوع بياخد منحنى تاني خالص، بينتقل من الأعراض الداخلية دي لحاجة بتأثر على حياة الشخص كلها. صح، وهنا بنشوف امتداد التأثير من جوه لبره. النص بيقول إن الأعراض دي بتستهدف محورين في حياة الإنسان: صحته الجسدية المباشرة اللي مركزها البطن، وبعدين بتضرب علاقاته واستقراره الاجتماعي والأسري. بيتكلم عن مشاكل مكثفة وغير طبيعية. ونفور من المجتمع، وفجأة طباع الشخص تتغير من غير سبب واضح. تمام. والأخطر إنه بيوصل للمنطقة الحساسة جدا في حياة أي حد، العلاقات الشخصية. بيذكر تفاصيل زي تعطيل الزواج أو إبطال الخطوبة، ومشاكل زوجية عنيفة زي الكراهية عند اللقاء بين الزوجين. وبتوصل لحد العقم أو الإسقاط المتكرر. ده تصعيد مرعب فعلا. جدا. هو فعلا تصعيد مرعب، ولما تفكري فيه بمنطق النص هتلاقيه ماشي بتسلسل. الهجوم بدأ من الداخل اللي هو تسمم الجسد، وبعدين امتد يخرب علاقات الشخص الخارجية، كأنه هجوم مزدوج بيهدف لعزل الشخص وتدميره صحيا واجتماعيا في نفس الوقت. وفي تفصيلة لفتت نظري جدا وحسيتها غريبة قوي. بيقول رؤية حبال أو خيوط معقودة أمام العينين أو ضباب في العينين. دي مش مجرد رؤية مشوشة، ده وصف دقيق لحاجة معينة. إيه ممكن يكون معنى ده في سياق النص؟ دي نقطة ممتازة. التفاصيل البصرية دي بتضيف بعد رمزي قوي. رؤية خيوط معقودة ممكن تتفسر كأن الشخص شايف القيود اللي اتربطت بيها حياته قدام عينه. فاهمة قصدي؟ حياته متعطلة، معقودة، وهو شايف ده بشكل حسي. فالتأثير هنا مش بس جسدي واجتماعي، ده امتد كمان لإدراك الشخص للواقع اللي حواليه، بقى شايف العقد في كل حتة. تمام. يعني لو هنلخص فئة السحر حسب النص، نقدر نقول إنها زي فيروس بيضرب الجهاز الهضمي الأول وبعدين ينتشر عشان يدمر علاقاتك وحياتك الاجتماعية. طب ده يودينا للفئة التانية اللي بيعرضها المصدر، وهي المس. وهنا ساحة المعركة بتتغير تماماً. بتتغير 180 درجة. لو السحر كان هجوم على الجسد والعلاقات، فالمس حسب الوصف ده هو هجوم مباشر على العقل والإرادة. الفكرة المحورية هنا هي فقدان السيطرة. فقدان السيطرة إزاي؟ النص بيبدأ بأعراض زي رعشة في الجسد، حركات لا إرادية في العضلات، تنميل في الأطراف، عدم تركيز.
دي كلها حاجات بتحسس الواحد إن جسمه مش بتاعه. بالظبط. ده فقدان السيطرة على المستوى الجسدي، جسمك بيعمل حاجات أنت مش عايزها. لكن الأخطر هو فقدان السيطرة على المستوى الروحي والنفسي. النص بيذكر بوضوح النفور من أداء الصلاة وكراهية قراءة القرآن والإقدام على فعل المعاصي. هنا الهجوم مش على بطنك، الهجوم على جوهر إرادتك وقناعاتك الدينية. بس استني لحظة، مش النص قال برضو في حالة السحر إن في تغير مفاجئ في الطباع؟ ده برضو يبان كأنه نوع من فقدان السيطرة. إيه الفرق اللي النص بيحاول يرسمه هنا؟ سؤال مهم جدا. الفرق دقيق لكن محوري. في حالة السحر تغير الطباع جاي كنتيجة للألم الجسدي والمشاكل الاجتماعية. يعني واحد بطنه بتوجعه طول الوقت وحياته بتنهار، طبيعي طباعه تتغير ويبقى عصبي ومنعزل. لكن في حالة المس، النص بيقدم النفور من الدين كعرض أساسي ومباشر، مش نتيجة لحاجة تانية. كأن الإرادة نفسها تم اختطافها. الهجوم هنا مباشر على مركز التحكم. فهمت؟ يعني الأول نتيجة والتاني سبب مباشر، والنص بيكمل في فكرة الهجوم على العقل دي بأعراض حسية مرعبة. بيتكلم عن سماع أصوات غريبة أو حد بينادي على اسمك ومفيش حد موجود. والشعور إن في حد بيراقبك طول الوقت، ده إحساس بالبارانويا الشديدة. فعلا. وده بيعزز فكرة الاختطاف اللي قلناها. حواسك نفسها بيتم التلاعب بيها. والخط ده بيكمل في منطقة الأحلام. النص بيركز قوي على كوابيس متكررة فيها حيوانات مخيفة زي الكلاب والثعابين والقطط. أو رؤية عمالقة وأقزام، كأن الخط الفاصل بين الواقع والحلم والهلاوس بيبدأ يدوب. العقل نفسه بقى ساحة المعركة. تماماً. ولما العقل بيكون ساحة المعركة، الحالة النفسية أكيد بتنهار. النص بيتكلم عن ضيق في الصدر، حزن مستمر. وإحساس باليأس من رحمة الله. دي أعراض اكتئاب حادة جدا. بالظبط. الحالة النفسية هنا هي محور الأعراض، على عكس السحر اللي كان الألم الجسدي في البطن هو المحور. هنا الضيق والحزن واليأس هم الأعراض الأساسية اللي بتيجي كنتيجة مباشرة للشعور بفقدان السيطرة على النفس والحواس والإرادة. وزي الفئة الأولى في تفاصيل جسدية غريبة بتظهر، زي بقع زرقاء على الجسم أو الشعور بكرة صغيرة بين المريء والبلعوم. التفاصيل دي بتدي للحالة الموصوفة طابع حسي وملموس، بتخليها مش مجرد مشاعر، لا، دي حاجات بتحصل في الجسم فعلا. يعني لو السحر كان فيروس بيصيب الجسد، فالمس حسب النص ده أشبه بهاكر سيطر على العقل والإرادة. طيب نيجي بقى للفئة الثالثة والأخيرة، العين والحسد. دي بقى حكايتها حكاية تانية خالص، لا هي تسمم جسدي ولا هي اختطاف للعقل. مظبوط. الفئة دي مختلفة في طبيعتها تماماً. لو حبينا نديها تشبيه، فهي أشبه بسحابة سودة ماشية فوق راس الواحد وبتبوظ له كل حاجة. الفكرة المحورية اللي بيقدمها النص هنا هي الانعكاس أو التدهور. يعني إيه الانعكاس؟ يعني كل حاجة في حياة الشخص بتتقلب لضدها. النص بيبدأ بانقلاب الأمور من حال إلى حال أسوأ، وتدهور صحي سريع. التاجر الشاطر تجارته تكسد، الطالب المتفوق يفشل في دراسته، الشخص الناجح في شغله فجأة كل حاجة تبوظ في وشه. كأن التأثير هنا مش بيصيب الشخص نفسه بشكل مباشر، قد ما بيصيب مسار حياته ونتائج أفعاله، بيضرب الحظ والتوفيق. بس برضو في أعراض جسدية مذكورة، وإن كانت مختلفة جدا عن الفئتين اللي فاتوا. بيتكلم عن ثقل على الحاجبين ومؤخرة الرأس والكتفين، كثرة التنهد والتأوه، ضعف عام في الجسم، نسيان كتير. دي أعراض تبان عامة قوي. هي عامة فعلا، وده جزء من طبيعة الفئة دي حسب النص. الأعراض هنا مش حادة ومحددة زي ألم البطن في السحر أو الرعشة في المس. هي أقرب لحالة من الإرهاق المزمن والإنهاك الجسدي والنفسي الشامل. كأن السحابة السوداء دي بتستنزف كل طاقة الواحد، مش ألم حاد لكن ثقل دائم. وفي علامة مميزة جدا بيذكرها النص هنا، وهي التثاؤب عند سماع القرآن وخاصة المعوذتين. دي ملاحظة سلوكية دقيقة ومهمة جدا في التمييز بينها وبين فئة المس. فاكر في المس قلنا العرض هو النفور والكراهية للقرآن؟ ده موقف رافض وفعال. لكن هنا العرض هو التثاؤب. ده رد فعل لا إرادي لحظي بيعبر عن حالة الإرهاق والثقل اللي الشخص حاسس بيها، كأن سماع القرآن بيزيد الحمل عليه للحظات فبيتثاوب. ده فرق جوهري في منطق النص.
وكمان بيذكر أعراض ليها علاقة مباشرة بعضو العين نفسه، زي حرقة في العينين أو نزول دموع من غير سبب، كأنه بيربط الأثر بالأداة المسببة ليه. تمام. طب لما نلخص كل ده بقى، بعد ما فصصنا النص ده، الصورة بقت أوضح كتير. عندنا 3 بصمات مختلفة تماماً. بالظبط. عندنا السحر اللي هو أشبه بعملية تسمم جسدي مركزه البطن، وهجوم خارجي على علاقات الشخص واستقراره الأسري، هجوم مزدوج من الداخل والخارج. وبعدين عندنا المس اللي هو أشبه بعملية اختطاف أو هاكينج للعقل والإرادة. المعركة كلها نفسية وعصبية، والهدف هو السيطرة على مركز التحكم عند الإنسان. وأخيراً فئة العين والحسد، اللي هي زي ما قلنا سحابة سوداء أو طاقة سلبية بتعكف مسار حياة الشخص للأسوأ. تأثيرها أشمل وأعم، وبيصاحبه حالة من الإنهاك المزمن والثقل الجسدي والنفسي. التصنيف ده بغض النظر عن اتفاقنا أو اختلافنا معاه هو في حد ذاته محاولة جادة لترتيب وفهم تجارب إنسانية ممكن تكون مؤلمة ومعقدة جدا من خلال إطار محدد ومنطقي. اللي سمعناها دي مشاكل الجهاز الهضمي، الرعشة، عدم التركيز، الحزن، اليأس، الإرهاق العام، بتتشابه بشكل كبير جدا مع حالات طبية ونفسية معروفة وموثقة، زي القولون العصبي، اضطرابات القلق، الاكتئاب، أو حتى أمراض عصبية ليها أسباب عضوية واضحة. وده بيخلينا نتساءل، يا ترى إيه هو الدور اللي بيلعبه الاعتقاد الشخصي والثقافي في طريقة تفسيرنا للتجارب دي؟ وإزاي ممكن شخص بيعاني من مجموعة الأعراض دي بناء على الأوصاف دي بس يفرق بين سبب روحي محتمل وسبب جسدي أو نفسي بحت؟ ده سؤال بيفتح الباب لتفكير أعمق في علاقتنا بأجسامنا وعقولنا، وإزاي بنفهم ونترجم الألم والمعاناة في حياتنا.